تخليك ديما connecté وتمتعك بأحسن تغطية وأول réseau 3G في تونس، وزيد توفر لك les meilleurs smartphones وكل الحلول باش تكونكتي انت بال clé 3G ولا مع الأصحاب بال clé Domino ولا مع العائلة الكل بال Flybox. Orange, votre coach numérique. اليوم في High-Tech نرجع بأكثر التفاصيل للندوة الصحفية اللي نظمتها الوكالة الوطنية للمصادقة الإلكترونية l'ANCE. Récap ال Ignite CS Geek في ال INSAT و X Coding في l'IIT في صفاقس. مساء الخير، اهلا وسهلا بكم على قناة الحوار التونسي. موعد جديد مع High-Tech في اخر ايامات 2015 باش نحكيو على l'actualité بتاع l'IT في تونس والعالم. شنو صار في الجمعة هذه؟ البارح كان الموعد في Technopark الغزالة مع l'ANCE اللي حكيت على certification جديدة نتاعها. شنو الحدث هذا وكيفاش كانت الامور في l'ANCE، خاصة مع الندوة الصحفية اللي انعقدت البارح في المقر نتاعها؟ يلا تابعوا مع بعضنا، هذا هو الريبورتاج. في ندوة صحفية تعملت في المقر نتاعها في ال Technopark الغزالة نهار الثلاث، الوكالة الوطنية للمصادقة الإلكترونية l'ANCE أعلنت على التحصل على ال certification المطابقة للمعايير الأوروبية للإمضاء الإلكتروني والمصادقة أو l'authentification. خطوة جديدة وهامة، خاصة أنه l'ANCE هي أول هيكل حكومي يتحصل على certification internationale 102042 في العالم العربي وفي إفريقيا. Certification اللي خديناها ça correspond لل standard européen للامضاء الالكتروني وال authentification. معناتها هذا شنو اللي باش يفيدنا؟ معناتها كان باش نسهلوها اكثر مواقع الويب اللي تكون مؤمنة بالشهادة المصادقة نتاع الوكاله. كي تدخلوا مواقع الويب، surtout اللي فيها نتاع التجارة الالكترونيه، ثم فلوس باش تتم معناتها ال transfert نتاعها عبر الموقع الويب هذاك. لازم انت تبدا متاكد الموقع الويب هذاك مؤمن، اللي الفلوس كي باش تبعثها باش تمشي vraiment لل destinataire نتاعها، اللي المعلومة اللي تبعث فيها مشفره، حتى حد ما نجم يقراها. Donc هذه لازم تكون فيها شهادة نتاع مصادقه الكترونية اللي نسميوها احنا certificat électronique. ولازم انت كي تدخل لل site هذاك ما يجيكش كل message d'erreur يقول لك ما نعرفوش ال site هذايا شنو وتابع شكون ومتاع شكون، ال message الاحمر هذاك نتاع ال sécurité ونتاع warning كما نقولوها. Donc احنا توك خذينا شهادة باش كيف نضيفوها للموقع الويب هذايا، الموقع الويب هذاك يولي لونه اخضر، بمعنى انك كي تمشي تعمل des transactions électroniques عليه ما يجيكش des messages d'erreur نتاع رد بالك بالكش الموقع الويب هذايا غير مؤمن. Donc احنا كيف خذينا الشهادة هذه اللي تسي باش نجموا نستعملوا les navigateurs web الكل، Google Chrome، Internet Explorer، Opera، تصبينا مطلب لل Firefox، Mozilla، وثم برشا، معناتها مش باش نذكرهم الكل، على اساس انه كيف يكون ثم موقع ويب مؤمن بشهادة مصادقه الكترونية من عند الوكالة يعترف بالشهادة هذيك، والموقع الويب هذيك ما يخرجش des messages d'alerte. هو تويكا الموجود في ال Microsoft و Google Chrome على Windows تمشي. صبينا مطلب ال Firefox على خاطر هو ذاك pour le moment ماهمش مازالوا ماهمش معترفين بينا. Donc صبينا لهم مطلب وقلنا لهم اللي احنا conformes لل standard européen. تاخذ الحكاية à peu près 2 mois خاطر يحطوها في المنتديات هما، étant donné que communauté open source، اي décision ياخذوها لازم تتعدى على la communauté، ياخذوا فيها راي ويتناقشوا et cetera. Donc هذيك فيها اجال اللي توصل حتى لشهرين. التحصل على certification هذه باش يمكن من تأمين أكبر لمواقع الانترنت في تونس، خاصة المواقع متاع التجارة الإلكترونية. لكن المشروع يمشي أكثر من هكا، لأنه باش يساعد على ثورة كاملة فيما يخص الإمضاء الإلكتروني وتطوير الإدارة الرقمية في تونس. وهذا هام جدا على خاطر الوكالة الوطنية للمصادقة الإلكترونية هي بمثابة البنك المركزي للاقتصاد الرقمي. علاش؟ خاطر هي اللي تصادق على الشيكات اللي تقول الانسان التصحاحه هذه نتاع الشخص هذا. وانا اليوم ابتداء من الجمعة الجاية عندنا عقد مع شركة باش نعملوه فيما يخص المراسلات الالكترونيه. مانيش باش نوقعوا بيدي، باش نوقعوا بالكارت هذه، بال certificat هذه. ال certificat هذه فيها التوقيعه نتاعي الالكترونية وعندي الكود نتاعي. مانيش باش نصحح ال contrat بالطريقة القديمه، نصححها بالطريقة الالكترونيه. والبرنامج هذايا هو ال gestion électronique du courrier، اللي هو المصادقة الالكترونيه، بداية باش نحيو الورق من تونس. كما تعرفوا، من هنا لجوان جاي، من جوان جاي 80% من استعمالات المضمون مش تتنحى، الناس ما عادش يطلبها من الادارة في المضمون من هنا لجوان جاي. ومن هنا ل 2020 ان شاء الله قبل ما عادش فما ورق. كيفاش يولي ما عادش فما ورق؟ يولي كل شخص عنده باش يوقع، يوقع بال certificat نتاعو. وبدينا انطلقنا في برنامج تونس الرقميه، وانا متاكد اللي البرنامج هذايا باش يشغل ال 1000 موطن شغل اللي حطيناهم في البرنامج. ال certification هذه باش تكون intégrée في kit يتباع في l'ANCE ب 84 دينار TTC، 24 دينار لل certification واللي تكون valable عام كامل، و60 دينار لل carte SIM وال lecteur نتاعها. خطوة جديدة نحو ارساء منظومة ذكية تكون هي الاساس للاقتصاد الرقمي. الكلام على الموضوع هذا سهل، التطبيق هو الاصعب، لكن مش مستحيل. تو باش نمشيو لل Tech News ونشوفوا شنو فما في اخر اخبار التكنولوجيا في تونس والعالم. باش نبداو من تونس، من اخبار الجامعات التونسية اللي عندها نشاط كبير ياسر في اخر الجمعة اللي فاتت. شنو صار ما بين تونس وصفاقس؟ تابعوا معنا. في الجامعات تتنوع les événements، des journées عاديين، des TEDx والا des Build وغيرهم. الجمعة اللي فاتت اكتشفنا événement جديد في الانسات اسمه Ignite CS Geek. CS معناتها computer science. L'événement من تنظيم INSAT Android Club، والموعد كان مع des présentations و un record نتاع des speakers وصل لل 20، كل واحد منهم حكى وقدم التجربة نتاعو في عالم تكنولوجيا الاتصال. اليوم on a organisé في Jasmine Hall la première édition de Ignite CS Geeks, Computer Science Geeks، وين جبنا des conférenciers حكاو على différents sujets. C'était quoi Ignite؟ Ignite c'est un style de présentation وين فما 20 diapos في 5 minutes، كل diapo يقعد 15 secondes. ال but نتاعو c'est d'enflammer ال public اللي يسمعوا. وحكينا على beaucoup de sujets intéressants. جبنا دراكو، المعروف دراكو اللي هو باسم صيادي، youtubeur، امين fondateur de l'IAC، الياس اللي هو زاد développeur de jeux، مريم prof universitaire، عثمان زاد، حاتم lycéen. عملنا une performance jeu et une pause musicale وحكينا على beaucoup de sujets intéressants. جيت اليوم في ال Ignite Geek، حبيت نشارك بال expérience نتاعي ب speech نتاع 5 minutes هكا explosif و dynamique vite fait. حبيت نشارك مع جماعة ال expérience نتاعي على ال e-sport، على ال connexion في تونس، على ال gaming في تونس en général، على beaucoup de projets. C'était une bonne expérience، تعلمت برشا حاجات وعلمت برشا حاجات. C'était une bonne expérience. L'événement Ignite CS Geek بعد على التعقيدات اللي تعرفهم des événements اخرين. في cadre convivial صار échange حلو ياسر بين les speakers والناس الحاضرة في الانسات. المكان صفاقس والحدث X Coding Party نتاع مايكروسوفت، un événement مرة اخرى يرجع لصفاقس، و événement يتنظم المرة هذيا في ال IIT، l'Institut international des technologies. الموعد كان مع événement حضروا فيه les workshops، لكن زاد كان مركز اساسا على هاكاثون يدوم 24 ساعه. ال thème الرئيسي نتاع X Coding Party نتاع مايكروسوفت في ال IIT هو صفاقس عاصمة ثقافية 2016. 52 groupes واكثر من 200 étudiants كانوا حاضرين في l'événement، وعلى امتداد 24 ساعة طوروا des applications mobiles. لانسينا l'event نتاعنا X Coding اللي هي sous le thème صفاقس العاصمة الثقافية 2016. حضروا معنا 52 équipes اللي هما اكثر من 200 étudiants durant 24 heures باش développer des applications mobiles، باش نخرجوا منها في الاخر une équipe gagnante. L'event نتاعنا يدوم على نهارين، بدات un workshop sur le thème universal apps و C#. بعد العشاء بدينا ال challenge نتاعنا. Ça fait plaisir d'avoir le Xcoding Party de Microsoft le 19 et le 20 décembre à IIT à Sfax pour une deuxième fois après la réussite l'année dernière de cet événement-là. Donc sept clubs Microsoft اللي هما شاركوا واختاروا ال IIT باش تكون ال local pour l'événement هذايا. عندنا plus que 150 participants من plus qu'une dizaine d'institutions universitaires, principalement à Sfax, à part سوسة والشرقية. Donc اختاروا thème اللي هو صفاقس العاصمة الثقافية 2016. ما خليش حظه بالقدا في الإعلام، فاحنا خلينا البادرة هذه باش نعطيوه الحظ نتاعو أكثر. و les étudiants هذوما اللي هما من les institutions هذوما مطالبين باش يديفلوبيو application في 24 ساعة. Donc 24 ساعة من الامس الماضي ساعة نتاع النهار في 19 ديسمبر لليوم الماضي ساعة نتاع النهار. Donc ما رقدوش ليل كامل، هما يخدموا en groupe. Une opportunité اللي هما باش يديفلوبيو les compétences نتاعهم techniques et surtout soft skills. Donc une occasion de réseautage مع d'autres étudiants من les autres institutions. Donc استعملوا les nouvelles technologies Microsoft كيما ال HTML ولا surtout ال Azure و voilà. Donc بداو توا les arbitres قاعدين يعملوا في ال sélection des meilleures applications، وكيف des avis vraiment très encourageants من les étudiants, que ce soit من ال IIT و les autres étudiants. الفرصة في ظاهرها كانت مجرد هاكاثون مع workshop، لكن الأساس من l'événement X-Coding Party نتاع مايكروسوفت في صفاقس هو انه يعطيو الفرصة للطلبة انهم يتقابلوا مع بعضهم اكثر، انهم يخدموا مع بعضهم، انهم يطوروا contenu تونسي ويطوروا زاد الامكانيات نتاعهم ويلقاو روحهم قدام jury باش يحكم على الخدمة نتاعهم. في الاخر فريق واحد هو اللي ربح، فريق جا من ال ISG نتاع سوسة واسمه Winners. L'équipe Winners ربحنا في challenge اللي عملته les clubs Microsoft نتاع صفاقس، اللي هو جا في ال thème نتاع صفاقس عاصمة الثقافة العربية 2016. احنا عملنا application اسمها جواجم، اللي هي تحاول تعمل لك planification لل vacances نتاعك في صفاقس حسب les intérêts نتاعك. في ظرف 24 ساعة نلقاو عندنا مجموعة كبيرة ياسر من les applications اللي يحكيو على صفاقس عاصمة ثقافية. مرة أخرى التكنولوجيا توري أنها ما عندهاش حدود وتنجم تكون داعم كبير للثقافة، خاصة في des événements كبار ياسر كيما صفاقس عاصمة ثقافية 2016. اليوم التكنولوجيا في خدمة الثقافة، غدوة تنجم تكون في خدمة الصحة وغيره من القطاعات الحيوية في بلادنا. المهم انه يكون فما اراده وانه يكون فما des événements كيما X-Coding Party باش يكون فما محتوى والطلبة يخدموا ويطوروا المحتوى هذايا. هايتك بالنسبة لليوم وفات. شكرا لكم على حسن المتابعه. تقابلوا معكم ان شاء الله نهار السبت مع اخبار تكنولوجية جديدة كالعاده، تلقاوها على قناة الحوار التونسي. خليكم مع دقيقة Orange. تحية محمد علي السويسي، الى الامان. اليوم نقدموا لكم service TV mobile نتاع Orange. بال TV mobile Orange تنجم تتفرج على 12 chaînes en live et en haute définition directement من تليفونك 3G. يكفي باش تدخل من تليفونك على mtv.orange.tn ولا تضغط على m.orange.tn وتدخل لل icône mobile TV. وكان عندك iPhone تنجم تدخل directement على iphone.mtv.orange.tn، وهكا وين ما تكون ما عادش تفلت حتى émission على les chaînes TV préférées نتاعك، خاطر مع service TV mobile تليفونك يولي تلفزة. الأكثر معلومات على fixe, mobile, internet www.orange.tn. Orange تخليك ديما connecté وتمتعك باحسن تغطيه واول réseau 3G في تونس، وزيد توفر لك les meilleurs smartphones وكل الحلول باش تكونكتي انت بال clé 3G ولا مع الاصحاب بال clé Domino ولا مع العائلة الكل بال Flybox. Orange, votre coach numérique.